عند الإشارة تكون الساعة 7 صباحا. ها كيفاش العيد كان كيدوز في الثمانينات. يا صباح الخير ياللي معانا ياللي معانا، الكروان غنى وصحانا وصحانا. يا صباح يا مبروك عليك العيد يا زماني، يا باش ما تمنيتي خليك ليا يا عمار داري. وليه ليه خاطيك عليا تاتي يا عمار داري، انتيا راك تاج فوق راسي. وسمحي لي على التماره اللي ضربتي في هذا رمضان هذا، انا راقد وانتي تصاوبي في السحور وتصاوبي في الفطور، والله القسم الا انتيا راه الا ما سمحتيش ليا ما عنديش فين نرقد. ربي يخليك ليا انتيا، وهو داك الاكسجين اللي كنشم انا. وقيلا كاين الدقة انا فاتحة. شوفي شوفي الله يرضي عليك، شوفي شكون. واما يجيو عندنا احبابنا، واما يجي عندك وها اللي يبغيك. شوفي ها اللي لقيتيه قول لي تعال معك. هنا رباط إذاعة المملكة المغربية. العربي اخوتي وهذا راه عبي جارنا. ايوا اللي يدخل اويلي، لا قولي لي يدخل، تدخل الراجل هوي وزوين هادي تبارك. نخلي الراجل واقف تما وجاية تجري تنقزي عندي هو. السلام عليكم. وعليكم السلام. سي العربي لاباس؟ وكي داير اخويا؟ مبروك عيدك. الله يبارك فيك. وهاد البركة عرفتو شكون سيطيلطه؟ ويلي رزت القاضي ديال الوالدة، الوالدة مسكينه الله يرحمها. الله يرحمها، مالا مسيطاي لك من الاخر. ما هذوك لا من الشيطان الرجيم. ادعي معك. اي مسكينه الله يعطيها عويناتها والله يعطيها صحيحتها. امين امين، الله يطول عمرك حتى سي العربي. كي دوزتي هاد رمضان؟ اللهم لك الحمد، ماشي لا جوع ولا عطش. ايوا الحمد لله، تانا الحمد لله سيدي، ما كاين لا جوع لا عطش، ودغيا سيدي طار وطار هاد رمضان. دازت واحد 4 ايام في رمضان، واحد نهار بنهار ضرني راسي شوية، تكيت غمضت واحد شوية، حليت عيني لقيت ليلة 27 فاتت. وقول لي مشيتي عند البلومبي الحسين؟ دزت عنده. تانا يلاه جيت من عند مليكة الهجاله مسكينه، عطينا داك الشيء السافي. لا سابي. والحمد لله. وراك عرفتي دابا ضروري خصنا ندورو نشوفوا الحباب. الحمد لله. تواصلوا معاهم. والله سيدي انا بعد كيوصل هاد العيد والله سيدي الا كنفرح، عاد هاد الجيران هادو شي كيدخل هاد شي وشي كيبارك لشي. كاين عربي مرحبا، ما نمشيو ان شاء الله، بغينا نسمعوا داك الدعاء كالعادة. اياه سي عكطيب، مرحبا، جيتي عندي وكبرتي بيا، مرحبا. اللهم يا ربي هاد الراجل راه جزار المحالي، اللهم يا ربي اجعل لهم الالف الفه، من الباء بركة، تاء توابه، جيم جنة، الخاء خيره، اللهم يا ربي كلها ولا تكن عليه، اللهم يا ربي انصره ولا تنصر عليه. بغينا عائلته يكونوا الحريات، وليداته يكونوا طور من طويرات الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سي العربي خليتك على خير ان شاء الله. والله يعاونك، الله يسهل امرك. وها كيفاش العيد ولا كيدوز عاد شي بعضين في 2025. يلا الخوت يلا، هو زعما راه اليوم راه العيد، وكبيسوا الله يرحم لكم على الوالدين، راه عواشر هادي وعيد، يلا صدقه ورحمة للوالدين، رمضان راه ما تسفايلش. وعاونوا خوكم الله يحفظكم، يلا ما تخليوش هذيك ختنا راه غلبت عليا. شو اش دار؟ ها انتم شوفوا الحكام، شوفوا الحكام اش دارت ليا، شو على حاله دارت لي، راه غادي نوليو في الخامسة ونوليو في. يلا الله يحفظك خويا السي محمد، الله يحفظك. لوحونا ورايدات ولوحوا لنا ها شي مؤمن ولا شي مؤمنة يلوح لنا كاع شي سمع، عاد تفرجوا عاد قاطعين الحس وانتم عاد ساكتين جايين تعزيو هنا ولا شنو؟ عاونوا خوكم عاونوا، راه العواشر وعيد هذا. يلا يلا والله يحفظكم، عاونوا عاونوا، كبسوا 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 خويا سعيد الله يحفظك. فاتحة الله يكبر بيك، الله يكبر بيك، ديما كتعاوني معانا الله يحفظك، الله يحفظك. اياه ايوا انتي اختي كي دايرة لاباس عليك؟ يلاه لقيتيني اختي فقت من الناس، ويلي يا اختي درت واحد المسمن يا اختي واحد البغريه، كي جاك شوفي شوفي السعودية كي جاك اختي هاد المسمن. اخوان وتعاونوا مع اخوكم الله يرحم لكم على الوالدين، انتم كتشوفوا اختنا راه غلبت عليا والله القسم، راه والله ما تسفيت هاد رمضان هذا، راه الحريره والله ما دقتها بالله، شباكي والله ما دخلت لداري. عاونوا اخوكم العيد هذا وعواشر، الله يرحم لكم على الوالدين، وانتم تعاونوا مع العيالات، الرجالة كاع ما الزوافريه كاع ما بقاوش يتسفيلوا، الله يرحم لكم على الوالدين، راه اللي دار شي حاجة هنا راه يصيبها ليه، الله يسهل عليكم. كاين دقه هنا مسخوط الوالد. شكون اللي كيدق؟ راه كاين دقه هنا. ما كاين حتى دقه. سمعي سمعي، انت سمعي ولي سيري بركة من تسمع. سمحوا لينا الاخوان، الله يحفظكم، ديروا من قلة الشراب، قلة الصواب. شي واحد كيدق عليا في المحل هنا، راه كيبغي ينصل ليا الدفار. المراة مشات ما عرفتش شكون اللي كيدق عليا. وشكون اللي كيدق انا؟ اسامه. ها؟ اسامه. اسامة ود سي الحوسي. باغي يبارك لك العيد. انت اش غيبارك لي؟ قال لا معدوم يبارك لي، قال لا ضربي داك الزكروم. واش هو اللي شم ريحه شي مسمنه طابت ولا البغرير عندي عيا الرقاع عندي هنا ولا انا لا شريت عند براش. وقال لك عمي عطينا درهم، عطيني المهم الجهل. وين الوالدين هادو يصبحوا ويفرقوا في ولادهم على الدور يطبقوا عليهم دعيناهم، الله يكون فيهم الحق. ساخ الوالدين اوي علاش يدق عليا؟ انا لما يدق عليا عاد من اليوم انا تنقول شي بعدي تصلي ما يبقى يدق عليا تنطيح مزيان تبارك الله يدقوا عليا فوق. ولا غنكتب واحد لافته في الدار كان ممنوع الدقان نهار العيد، ما كاينش دقان. ما عرفتش ما تروت. الاخوان سمحوا لي، اوي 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 الله يفتح اوي اللي تقطع ومسخوط الوالدين، والله يفرح تقطع يقطع البوك الشرب ودعيتك الله ياخذ فيك الحق. ولا واش ردك عليا كحلة منحوسه وراك مطلقه وطلع.